السلام عليكم. دائما مع supérette البركة لما دوج تحطيم الاسعار، دائما مع الجديد. اليوم الثلاثاء 4 نوفمبر 2025. دخلتنا الفرامج على كل نوع. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك وزد على ذلك. كاين تحضيره جبنيه، كاين جبن original وكاين tartiné، كما يحب الخاطر راه موجود. مرحبا بالجميع، الثمن في متناول الجميع. نبداو لكم bacon كيما هكا 24 pièces، bacon تاع 24 حبه دايرين فيه 21,000، كان داير 21 ونص. الروزين نقص فيه ل 21، حنا درنا له 20,000، 40 100 امي الحاجه، 20,000، 40 100 امي الحاجه، فيه 24 حبه. بيكون غني عن التعريف، قال لي رانا نخدمهم اليوم راهم غنيين عن التعريف. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك وزيد على ذلك. نروحوا لتحضيره جبنيه تاع La Vache qui rit، تحضيره جبنيه دوزين كان داير لها 29 ونص، ردها 28,000، حنا درنا لها 27,000، 27 mille، 54 100 امي الحاجه. هذه فيها 24 حبه، وكاين تاع 16 حبه كيما هكا كيف كيف، كان داير 20,000، لوزين دار لها 19,000، حنا درنا لها 18 ونص، 18,500، 37 100 امي الحاجه. la quantité راها موجوده، بسم الله ما شاء الله، كما يحب الخاطر راه موجود. راه عندنا La Vache qui rit كيما هكا في huit pièces، كانت دايرة 11,000، دار لها هو 10,000 ونص، راه الثمن غير هو 10,000 ونص، 10500، 21 100 امي الحاجه. هذه في La Vache qui rit تاع لا لا ما بنتيش، هذه في تحضيره جبنيه. راه عندنا في بيكون كيما هكا 16 pièces اللي مفيشين فيه 14 ونص، حندير لها 14,000، 28 100 امي الحاجه. هذه في البيكون. راه عندنا كوبل، كوبل تاع 16 pièces كيما هكا راه داير 15,000، 30 100 امي الحاجه. وتاع 32 pièces كيما هكا الكبير كاع الكبير تاع 32 حبه راه داير 24,000 ونص، 24500، 49 100 امي الحاجه. يعني راه عندك قول واحد 8 حبات ولا فيه gratuit متميز كيما هكا تاع 100 pièces راه داير 9000 ونص، راه داير 9500، 19 100 امي الحاجه. متميز تاع 32 حبه راه داير 32000 ونص، 32500، 65 100 امي الحاجه. متميز تاع 16 pièces 16000 ونص، 16500، 33 100. هادو رانا نهضروا على التحضيرات جبنيه. ونروحوا لكم ال original كيما هكا جبن طري، هذا original فيه 16 حبه ب 25000، 25000، 50 100 امي الحاجه. وراه عندنا في البربر عاود كيما هكا toujours مع ال original عاود بربر، الثمن تاعه داير 25000، 16 pièces داير 50 100 امي الحاجه. هذه في البربر. نروحوا لكم الريكو. الريكو راه كاين على كل نوع. ريكو بسم الله ما شاء الله راه داير الاسم تاعه ما شاء الله في السوق. 16 pièces كيما هكا ب 14000، 28 100. تبغي تدي ليا تاع 24 pièces كيما هكا نحسبها لك 20 100، 20000، 40 100 امي الحاجه. تبغي تدي ليا تاع 32 حبه كيما هكا الكبير ال grand modèle نحسبها لك 26000 ونص. اللي دا منه ماذا به commenter لنا، خاطر هذا راه داير السمية تاع في السوق، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. راه عندنا جبن عاود طريف La Vache qui rit كيما هكا مفيش فيه 15 كان داير ولا 13، حنا ندير له 13000، 26 100، 13000. وتبغي تاع كيما هكا original تاع 16 pièces راه داير 25000، مفيش فيه 28، راه داير 25، 25 mille، 50 100 من الحاجه. اسمحي لي اختي، معليش اسمحي لي. البربر معليش معليش، البربر عندي كيما هكا في 16 pièces عاود راه داير 18000 ونص، 18500، 37 100. تبغي في 32 pièces راه داير هذا راه داير 8 35 ونص، راه داير 35500، 35000 ونص، 71 100، فيه 32 حبه. هذا الفرماج راه كل نوع tartiné راه موجود عاود. تبغي تاع 1 كيلو 800، تبغي تاع 500، تبغي تاع باربع عاود كيف كيف، كاع les modèles راه موجودين. الثمن اللي مفيشي هنايا تبقل منه في supérette البركه. كيما هذا راه مفيشي 60000، تبع عندنا ب 56000، 56000، 100، 112 100. مرحبا بالجميع دائما مع supérette البركه، تحطيم الاسعار وانتظروا الجديد. نهاركم مبروك ان شاء الله.